الو. الو، السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. رمضان كريم. رمضان كريم عليك وعلى كل الاهل. الله يسلمك. حبيبتي، يلا غفران نلعب؟ جاهزة؟ يلا نلعب. يلا يلا غفران، اختاري لنا صندوق. رقم 9. رقم 9، خلينا نشوف رقم 9. غفران بعدنا بالبداية ويقول لك ادخلي صندوق رقم 29. يلا خلينا ندخل رقم 29. اي. يلا خلينا نشوف 29 ايش بيه. يلا يلا، السؤال يقول: من هو أول من قام حفلا بمناسبة عيد الغدير؟ من هو من قام؟ يلا، من هو أول من أقام حفلا بمناسبة عيد الغدير؟ بمناسبة 20 ثانية وياك. يلا استعجلي بالجواب. يلا عين بالطول. استعجلي. يلا خاف يخلص الوقت. الرسول عليه الصلاة والسلام. عاشتي ديك، جواب صحيح. دخلتي ويانا بالقرعة. يلا شنو اسم حضرتك الثلاثي؟ غفران يوسف جواد. تمام. شنو؟ غفران شنو؟ غفران يوسف جواد. تمام. غفران يوسف جواد. okay تمام. اهلا وسهلا بيك.